Sorry، مرحبا، sorry. لا لا sorry، كيفك؟ الحمد لله. علاء، صورتنا قبل بمرة. لا والله. ما عرفتنا؟ لا والله. ما شاء الله عنك، حلوة يعني. ميرسي. شو الاسم؟ جويا. Sorry، كيفك؟ الحمد لله. تمام. في صورك لكن؟ اكيد. Wow، كثير حلوين. عيونك الحلوة. Thank you. بس بيعرف شو هيدي، شو عم ترسمي؟ هذا تصميم من تصميمي. عم بقول لي لبسك كثير حلو. ميرسي، هو من عند ميشا. حلو، مين ميشا؟ ميشا تريس، تعال نروح لعندها. يلا. يلا. هاي ميشا. اهلا وسهلا فيك بمحلات ميشا بعمشيت. Expect inside her new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you'd expect inside her new Balenciaga. جويا، كثير حلوين، بس ناقصك هيدا لانه هلا كثير سقعه. والحلو عند ميشا انه بتلاقوا رسمي و sport، كل الستايلات موجوده. عندها رجاله كمان. هي قسم الرجاله.